بسم آب وولد ومنفس قدوس أحد أملاك آمين أملا عالم زلهم بروخاتن فقراتن كبراتن دكاي كمل لهم سلام اجزي أبيهر مساقهم يخون لومي كم سنة فقاد اجزي أبيهر حزالكم مت يزلخو أرستي أبون أنطونيوس ميتوميوم سلازماتو حجي سلام زين قبر حجي حدا زين خون سلازي توم سبعي ميتوم يوم حدا توم سبعي ميتوم تبلن نزلها صحيحة سبعي كتخون تخيل بر نصوم سبعي ايكون ترى سبعي ايكون نصوم قدوس باتريارك يوم نصوم رئيس ليقانة ጳጳሳት يوم نصوم رؤي እግዚአብሔር يوم توفيت أرثوذكساوي بيتا كريستيان دحر إنايو أزيو مقريت زلو معزاتات زملو توفيت يزلنا سلازي تاي خاتب لنا زلخا مالتيو تقمت إلكا نتي أرثوذكساوي امنت نعنو وي خاتب زلخا نحنا خاين عنون نحنا أرثوذكساوي يعنينا أرثوذكس مالتكا كون عمنتيو تخزب لما قديو سلازي نحنا خابت تخزب لما قدينا زلنا السخاب من رجعها كم معصيد عبدخا خد قبط ين دحريلكا نصا فقادي فطيرنا እግዚአብሔር كند معصيد ايكوننسي كندتي كم فيستو عدنا كم زي لخ خبب ين دحريلكاون كد اصبقكا ختخبب تخيل خا مخنياتو بفلاي ناي كودا لمدا زلكا اب كودا ونام زخونكا بيتا كريستيان اتيخا زيت نصح زيت قرب تخين كاسي ختبلنا تخيليخا تبلنا تخمناتو سخاسي ناي كودان ناي غوايلاني خامبري بمسرتو تناي بيتا كريستيانس ابو بزح ነገር يبلكان بزعبات خدام بزعبا ماسن بزعبا بحلن لمدن وقعن بزعبا مرعان حقن دابان يخاخ نغرنا تخيل بر بزعبا بيتا كريستيان كاباناتو محرو امو خما خانديوم اباكيروس وركس خاص وريد كانتا يتفلط كاباخا زلعل زفلطو كاباخا لعل ستو محرو ليقاونتني كبراتني موراتني زخونو عبوتات ورغليوم سي تيولوجي زلوم غليوم ديغري زلوم بي اتش دي زلوم اقششتو كيم زلونا بعل عد خستو اب كمزي اب لاباراتور الصرحو قال الصرحو سلازي اباكيروسي تاخت بالزلخه سبكه الدناغر كاخت بلن تخيليخا اجي تايو فقراتي مهورات كا نو بوليتيكو ام كبلو كشوطو خمز خيل كا ايتمن ايتسحت مهورات كا مست تمرتني على ما دابالي قوم كا شتح حلم كيكونوا كا حسب بسقا من بار زمروصو سبات كيم زلوخا ايتسحت نابنت هاب تاريخ هاجرنا نهاجرهم زقالوسو نيروم جغان نحوبوتاتنا ناكوتاتنا مسدرغ خوينوم عدوم زشوطوخا نيروم نحزبهم زساقي نيروم حجي حسب think twice before you speak ات ادكي كازمتر كاين حسيب كاز جبر كاين اتني حنو اتني حمو حجي حسب ببلكالو انا ناي حوات مساي تلازم حسب يتالو لو خاخيلو تتاليلوم سي يتالو لو خاخيلو حجي انتاينا خن وسد مجمرتا سمعتنت كريستوس سمعت خويني ام مسقل تسقيلو تقتيلي كريستنا مويتي يمس قبولو تباهيلو يبلن اكوا دحريو سالاتون ساي وانجيل تسوبيخوس نهل خلت شح عمته مهرت ارحقنا بزمصانا عدتات اكوا بيت كريستيانات تسريحن صنيحنا ناس اغلغلوتن ودي انس غلي ان مشطا بقي صنيحنا ግን ንምንታ እንተና ቤተ ክርስቲያናትና ምዕጻውአቴን ምክንያቱ ከምዝናትካ ንዕላማ ወንጌል
ዝተሰውኡ ቅዱስ አቦ መይቶም የሞ ስቕበሉ ስቕንበልና ዓለም ንምሰል ነኸም ዝንብል ታይገደሰና ንብላዕ ነስተደይ ጽባሕ ክንመውት ስለ ዝበሉ ግን ዘፍረይዎ ወለዶ ይነበረን ሕጂ እውን ነወለዶና ጠሚትና ክንዓይን ከነፍርን አምላኽ ይጠምተና አምላኽ ትሂብና ዘሎ ዕድል ክንጥቀመሉ ይርዳአና ደም ሰማዕታት ሓድሽ ዘርኢ እምነት ምዃኑ ትፈልጥ ዶ ደም ሰማዕታት ሓድሽ ዘርኢ እምነት እዩ በቃ ከምዚ ቆፎኻ ተቐሚጡ ዝነበረ ሞ ኸይድካ ትዘርኦ ዘርኢ ሞ ዝፈሪ እኽሊ ኮይኑ ሓፊስካ ካብ ዓውዱ ተእትዎ ደም ሰማዕታት ከኣኒ ሓድሽ ዘርኢ እምነት እዩ በቃ ሓድሽ ዘርኢ እምነት እዩ ስለዚ ቅዱስ እስጢፋኖስ ሊቀ ዲያቆናት ምስተቀትለ በአንጻሩ እቲ እምነት ዓቢ ግብረ ሐዋርያት ክንበብ ከሎስ ተስተውሉ ፍቁራት ኣብቲ ቤተክርስቲያን ክትኸዱ ከለኹም ሲ ይርዳእኩም ድዩ ማለተይ ሲ ይርዳእኩም ድዩ ትርድእዎ ዶ ተገደደ ዞም ኣብ ምዕራብ ዘለኹም ሲ ናይቶም ምዕራብ ዘለዉ እንዲኸፍዩ ካብ ጥርሽ ካብ ምዕራብ ዳየድሕነና እምበር ኣብቲ ምዕራብ ዘለኹም ደቅና እንዲቐን ድሸጊርኩም ዘሎ ሕጂ ሲ ከልብን ድሙን ዝኸብረሉ ዓዲ ርኢኻ 16 ዓመትን 7 ወርሕን ናይ 17 ዓመትን 16 ዓመትን 6 ወርሕን ኣብ ማእሰርቲ ኣብ ስቃይ ንዝሓለፉ ቦኻስ ክንደዚ ተጭኩነሎ نعقدف انت يا شجرك ناي روحو ناي دامن دبلو نيو ناي روحو عدي او نخستو ابونا ليبانوس غوني ني عدنا يام غلمله ابونا ليبانوس حرا ابتخبابي خلو ابونا ليبانوس تولدهم ايرتراويا كابي كتوم صلخ الزربا ابونا ابرانيوس كو غلمله بالك حدا فلاس خمس خمي كانوا كود ابونا ابرانيوس وانا عبجخا بخمي خا وسيد كيا زلخا ابونا ابرانيوس ام حرايم تولى عدهم انبسي ابو جاميم توليدو حجي انت اخات زلخا ناي غوجامن ناي روحو هاجر بعال ارمينيان ناي بعال قبصن قدوسان تقبلكا تابوت سريحكا قدس ديمي انا صادق مزيان فوس علنا قال امبا ابوخا ود عدخا ما اخل عدخا استولدو ما اخل زوبا ما اخل توليدوم زعبيو كما بانيو كما بانيو ما اخل غزاب شنت بيت عطي خازقتل كايو سب زحابق خايو افو زعص خايو ابو استنفاسينو زمته اما اخل زوبا ما اخل توليدو ما اخل اسمر اقتلكم ممسي حجي انه نزيوم صادق كيبلكاسي صادق مسينا نفوس علينا قال ملبا خدان سرحالو اتم سبات كوملو مخدان ايبزحن حتى حزب استبهل استوب هلولو الزربا كوملو مخدان ايبزحن كوملو مخ حقي اي تقبرتن شافات سعين تقبيره صباح نغو مرغم زي يدلي عد بصيحكم اللهم زم دقاي ابز معراب من رقام خي تصبيو ايه زم لكم سب كيف بصيحكم اللهم ابز مصح له على سوي ني ابو انطونيوس كو ابي كزي يبصحنا ابي زي يبصحنا كل سبع استمغيرات حجي ابو انطونيوس زبلن زي بلن كل تاي واقا خفيل له كل فلطالو حجي زوم دقاي نظام قدوس بمخانو ما تمرته هذا هو قال اي كاني ابونا اب زمن نازو تشومون نعنا زغواسوين قدوس كيبلنا قالوا قدوس لنا نبعلو بعلتليو ازي صوتاي إذا صوتايو إذا قلدي أي تقلد نهيوت كان دحردا تقلد عليها زي تمرعها تخوينكا قوم إلكا ترف سب كي تلكم زي تمرعها تخوينكا خاني سبيت خان دق خان كي تلكم
ስለዚህ ኣይትቐልድ ሕጂ ናይ ካልኦት ዘይትፈልጦም ታሪኾም ኣይፈለጥካዮም ገድሎም ኣየንበብካዮም ጥራይ በዓሎም ተረኺብካ ሞባእ ደርቢኻ እንጀራ በሊዕኻ ጥራይ እንዳኸድካሲ ቀልዲ እዚ ይትቐልድ ምጽኢልኩም ዘሎ ዞም ደቀይ እቲ ነገረ ቅዱሳን ብጽቡቕ ስለ ዘይተራድዳእኹም ዘይፈለጥኩም እዚ ይትዋጋ ክፊልኩም ዘሎ ናይቶም ቅዱሳን ገድሎም መርኣይዎ ስለዚ ኣቡነ አንጦንዮስ ታይ ዓይነት ገድሊ ከም ዝኸፈሉ ኸርአ ዋላ ትሕሱ ዘለኻ ትፈርሕ ዘለኻስ ኣብ ገዛኻሲ ትተጻሒፍሎም ዘሎ መጽሓፍቲ ታሪኽ ህይወቶም አንብቦ ርእዮ አንብቦ ንህይወትካ ተገደደ ቅድሚ ሞትካሲ ቁሩብ ንንስሓ ዝኸውን ሰዓት ክትረክብ ስለዚ ሰማዕትነት ሰማዕታት ብሞት ኣየብቅዕን እዩ እኳ ደኣ ይዕንብብ ሰማዕታት ብሞት ኣየብቅዕን እዩ እኳ ደኣ ድሕሪ ሞቶም እዩ ዝዕንብብ ገድሎም ጽቡቕ ጌርኩም ድሕሪ አንቢብኩም ኣለካ ከምዚ ናይ ኣቡነ አንጦንዮስ ብህይወቶም ከለዉ ዝተጻሕፈሎም ማእሰርቱ ከለዉ ምስ ዓረፉ ዝተጻሕፈሎ ኣብ ላንጋ ነይሮም እውን ድሓር ከምገሌሎም ከምዚኢሎም መጺኦም እውን ብዛዕባኦም ዝጸሓፉ ኣለዉ መቸስ እቲ በዚ ኢሉሲ ንኹሉ ረቲዖም እዮም ቅዱስ ኣቦና ንኹሉ ረቲዖም እዮም ቅዱስ ኣቦና ሓንቲ ገደፉን እቲ ዝገርም ሓቀኛ ጻድቕ ምዃኖም ድሕሪ ብስጋ ምማቶም ኒ ኣቦታና ኣለና ዝብሉ ናይ ዓለም ትምህርቲ ተማሂርና ኢና ዝብሉ ኒ ኣብ ስልጣንና ኣለና ዝብሉ ፓትርያርካት ናይ ዓለም እውን ዘጋቢሎም ኣውዲቖሞም እዮም ኣስተብህሉሉ እቶም ንኣቡነ አንጦንዮስ ዝኣሰሩን ዝሳቐዩን ክሳብ ሎሚ ኣብ ውሽጦም ብኦም እዮም ዝድነቑ ዘለዉ ምኽንያቱ ጉዳይ ኣቡነ አንጦንዮስ ካብ ውሽጢ ሃገር ጀሚሩ ክሳብ ኣብ ካልእ ሃገራት ዘሎ ጳጳሳትን ፓትርያርካትን ምድሪ ዝቢጡ እዩ እሶም ግን ጽንዓቶም ከምዚ ኢሎም ደው ምስ በሉ ወዲ 79 ዓመት ማእሰርቲ ኣትዮም 16 ዓመትን 6 ወርሕን ሕሊፎም እዮም ኣብ ስቓይ ነቅ ፈረግ ኣይበሉን ካብ መትከሎምሲ ወይ ከፈተት ነቕከ ኖ ወይ የለን ሶም ናይ እምነት ኣቦ እዮም ሶም ሓቀኛ ፓትርያርክ እዮም ሕጂ ስለዚ ዋላ እቶም ጌጋ ምስክርነት ተቕርቡ ዘለኹም ኣብ ልዕሊኦም ውሽጥኹም እንታይ ይብለኩም ኣለኹ ሰምዑ ግን ሎሚ ጽዋዕኩም ማለት እዩ ከም ኣቦኹም ከም ሓውኹም ነቶም ካህናት ስለዚ እዚ እምነትና እዩ እሞ ነዚ ተጠቐሙሉ ኣምላኽ ይባርኽኩም ኣምላከ ቅዱሳን ምሳኹም ይኹን ሞት መጀመርታ ናይ ሓድሽ ይወድእ እምበር መጠረሻ ኣይኮነን ሞት ንክርስቲያን መጀመርታ ናይ ሓድሽ ይወድእ እምበር መጠረሻ ኣይኮነን ብዙሓት ሰባት እውን ነቲ ሞት ትርጉሙ ስለ ዘይተረዳእኹም ኢኹም ደቀይ ኣብ ሞት ቤተሰብኩም ልዕልቲ ቤተ ክርስቲያን ዝበለቶ ናይ ሰለስተ ግዜ ናይ መግለፂ ፍቕሪ ዘሎ ንብዓትካ ምብርካት ወይ ምብካይ ልዕልኡ ክትበኺዩ ትነብሩ እውን ስለምንታይ ኢኹም ምኽንያቱ ነቲ ሞት ትርጉሙ ስለ ዘይተረዳእኹም ማለት እዩ በቲ ሓደ ወገን ነቶም ክቡራት ሰማዕታት ኤርትራ ናይ ሃገርና ሰማዕታት ንዖም ዓመት ሽምዓት ይውልዑሎም ወመመይቶም እንዲኦም ዳባሶም ካባዚ ኣባ ጽብቕቲ ያኻ መፀትልይ ሕጂ ሞሶም ስዳዕ መይቶም እንዲኦም ዳ ዘይትገድፍዎም هو أنت زي أبغى بيني رتا زي تقول فيهم ده أنا عم سلازي نسمعتات إرترا قدو فيلكم خمتلو مالكم كي تحسوا جيجا كي تزاربوا تطنقوا أنا زبل زلخو نحنا سمعتات ناي هاجرنا هون ناي أمنتنا منم كوي كفتت مسؤمين نازلنا هم زي عرقة up to the end مسؤمين نازلنا أين فعلانين مسؤم مستزلو موت دعينا بهيوت كلون زينو قربانبر زينو دلينبر مستم نعلامهم زماتو الصم عبلبنا نزل على مالو سلازي سمعت قدوس أبونا أنطونيوس أنا بلدم نصم أبوناهم
زعبيونان زحنققنان واغا زخفلولنان اب معراب زلو كهنات كسابلو مي بناي سقع بقيم ببقل بعدي عدخا بسسعي بحالفني بكده مسع تايدو غلا سلطان غنزب كبلو نبيتا كريستيان كبيرو ما خركبو خلو ابون انطونيوس جن اب عدنا خوينو نبتا بزح انترنت زي بلا عدنا انكاين فلاسس نتدولي على انكا بزح انترنت زي رقبلا عدي ابا تقميطوم جن رأيتاتهم زحان صوصو أبيت كريستيان دقوم وياويان أكيبهم هوسبيتال أسريحهم صقومات بنات أخ حجزو عقم زلوا دما خفيلو حكم هوسبيتال نخدو كنو نجريخ كيدهم توعيلهم مزيم كدم سمعت النتهم قدميو نايتي أولوجي كوليج أبعداق حموس مسريتهم بوب شنو دانا يجبسي $500 هيبو أوفيهم لهم نمسرحة هنسا كلمة عالت بزرزر كسابنا زو قد يحزن مصو أبيت أفيون من وسيدون إذا كوليج مسريتهم نتو كوليج ممهران زخونو خا أبعال أمريكا واشنطن دي سي زركو بخونو بكال خا تو مهارو زوم دوك إلهم ناب كوليج آتيوم كم مهارون تيولوجاويانن كخونون أبكي عميم معناته مهورات كهنات كفريل كان تحزبي مهورات كهنات كفريل نعخاز مسلو قايلا خازو باروخو مسخاخو سعسعو قروب زتورفهم قال ملا زي كونسي كهنات بمسكل قويتا زحبانون نخسو قالو سخف زي بلو من مالتي نخفريل كان مش معاري خان عخاز مسلو حزبنا خاي عنقفنا حزبنا امزي اخد اب على بدي كستو خمزي اخو انا لنقنا السمع خوس حدا قشي سب حدا عديسي نحدا دياقون سي حدا سبعي كيتوبلو سلو زبالو زي دياقون زخبل يبلن سلو زبالو انا عدا اب على بدي كستو خمزي ام يلوم يموس خاي تقدسني خا خم دياقون ولا بزو غدو بنا خديلو أنا بتعمي مدناقي ودي حجي مالتي بتعمي زوجي بزناي بيت كريستيان أنا برا وهي وتكو حتى جزية وكا حتى تايم بأمارينيا تزخلو من أجوركم هجسي حانتي بكا سلازي زوم دكاي كمتي نوتهم زين فولتهم سمعتاتنا يكالا عدن كمتي نسمعتات حجرنا عمت شمعان ولعلهم زخر نقبر لهم بروجرام نقبر لهم نزمت عمت زخرنا أبو أنطونيوسن زخرنا كبر أبونا سمعت أبونا إزرا أبو منيتن بحتاون منانة على من ممهر كنين زخانو نزوم أبوتات نازيهم دمق بزبالة تن أبيات بيت كريستيانات الدراشات تخارين دين أبت بيت كريستيانات دراشات لونديو دكن توم دكم نتسو دبوتات نازح حلفوه بملكع تواصل دا تواصل ديو سؤلهم لبيسهم ديوم كانت يراتات تلبيسو ديو توم كهنات نشعو أبتلبسهم زتطبق نجار دي قالته غيرو ديسي بدمق زبالة نجار كخبر صاوعيتين أبيات بيت كريستيان يقرب مالتيو روحس بعل سمعت زئن بلدم أبونا أنطونيوس رئيس لكان باباسات زهاجر إيرترا أملاك سلقاتنا لو من كل ساعة نزل عالم الخبر أنت مسجنا نكون آمين يفتوكم يفكركم أبزز لكم وسلامكم عليكم